عندي خطة لنهرب. أنا حفرت نفق وعن قريب رح نطلع من هون. معناتها ما عنا حل هلأ غير ندعي إنه المعلم ما يموت. هذا المفتاح لفوت؟ ايه سيدي. العاملين بهالمقر بيفوتوا عن طريق بصمة ايدهم او بكلمة السر يلي بيعطيهم اياها رئيسهم. بصمات الاصابع فيك تاخدها بالطريقة تبعك، بس لتعرف كلمة السر لازم تخلي الرجال يحكي. طيب قلي وين بلاقي هالرجال غير بمكان الشغل؟ كل العمال بالعادة بيعملوا حفلات بالصحراء من شان يلفتوا الانتباه. عندك شي معلومات تانية؟ لهلا ما في غير هي المعلومات، بس تصير جوات المقر وتحط الفلاشة اللي أعطيتك إياها بالكمبيوتر الرئيسي، ساعتها رح ينطلب منك كلمة سر. أنا خلال 10 ثواني رح أحاول أكسر كلمة السر. إذا صار كل شيء مثل ما بدنا وقتها ما رح يكون قدامك غير 3 دقايق لتخلص، لأنه بعد 3 دقايق رح يتحول المقر لمتاهة مسكرة لا إلها مدخل ولا إلها مخرج، وبيتفعل نظام التدمير الذاتي. وإذا كان في مخاطر تانية فما بعرفهم. طيب أردم، شكرا. يا هيك الحفلات يا بلا. ارقصي كمان، ارقصي. ساعتين يا شباب. حلوة الصبية، كأنه جديدة. ايه معك حق. يلا قوم يلا، مالك نفعان لشيء. بصحتكم يا شباب. جوا. انت مع مين عم تحكي ولك؟ جاوبني لشوف. انت من اي عشيرة؟ ها؟ احكي. انت من اي عشيرة؟ خلاص انت روح من هون. تفضلوا اشربوا. يسلموا ايديك. صحتين وهنا. صحتكم يا اولاد. صحتكم. طول بالك مو هيك؟ يا عيني عليك هيك. ها؟ السلام على السلام يا سلام يا سلام. صحتكم. هيك السهرات يا بلا. والله ما حدا يعرف. يا. عيني عليك. جرح الروح. اشرب اشرب. صحتكم صحتكم. لك ليك شو حلوة الصبية. ايه معك حق. النجوم. اشربوا اشربوا. صحتين وهنا. صحتك يا أخي. لا تشغل بالك، كل شي بيصير هون بيضل هون. شوف عن وشك. لا بدي استنى شوي ليتحسن مزاجي. مين هداك الرجال؟ ما بعرف، أول مرة بشوفه. رح اخذ لهم كاس. بس تشرب يتحسن مزاجك. يلا قوم ارقص مع الصبية الحلوة يلا. هلا فهمت، ما بدك تكشف عن وشك، أنا بكشف لك إياها. يلا اشربوا انبسطوا. اصحك تلمسني. صب لنا كاس كمان. شو عم بيصير؟ شو هالانفجار؟ طلعونا برا. يلا بسرعة بسرعة. يلا اركضوا اركضوا. شو هالانفجار؟ يلا مراد؟ يلا اركضوا لبرا. شو عم بيصير كمان؟ مين انت ولك؟ يلا اركضوا. قل لي كلمة السر. هي كلمة سر. هالإيد بتكفيني. اركضوا بسرعة. كيف شو صار؟ كمشوا بسرعة، عم يهرب. اركضوا. شو صار؟